فاذا انت اللي معاك دي اللي دي بتاعتي انا، دي وسام الجمهوريه والدرجه الاولى. انت اخدت وسام الجمهوريه 3 مرات؟ اه احنا عارفين ده معناه ايه، انتوا فاهمين انه قد ايه ده مهم؟ مش فاهمين، تلاقيها فاكراها تشوكر، فاكراها عقد. دي حاجه مهمه جدا. ايه؟ مش بس ميدل، يعني هي مش بس ميداليه عاديه، دي حاجه يعني قليلين قوي اللي بياخدوها. بكره تكبروا وتفهموا يعني. والثانيه دولت اوسمه ابويا اللي هي بالنسبه لي احسن من الوسام ده كتير قوي. دي حقيقه، دي الاوسامه ده اللي خدها اللي خدها في حرب اكتوبر وحرب اليمن و67. دي بالنسبه لي اهم حاجه بالنسبه لي. طبعا لهم قيمه كبيره قوي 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 والله قوي والله العظيم قوي قوي.